صديقتي جاية تفطر يمي وقررت اسوي لها كل شي بخاطرها ويعجبها، فسويت اول شي السمك، طبعا دخلتها للفرن، وهنا راح اسوي الطبق الرئيسي صينية الكفتة بالبطاطا. طبعا تجنن يا بنات، لازم انزل لكم الطريقة مالتها. واكيد سويت لها حلو من الحلويات الباردة اللي احنا كلش نحبها، وهي اصلا كلش طيبة وما تاخذ وقت. واكيد لازم اسوي مقليات، فاني هنا سويت بورق باللحم. اني البورق باللحم اخلي فقط لحم ومعدنوس، ما احب اضيف البصل. واكيد هنا استعانيت بامي حتى تلفها بدل عني، لانه اني فاشلة بلف البورق او هاي العجينة. المهم قدمتها ويا تمن شعرية للصينية مال الكفتة ويا البطاطا. واكيد سويت شوربة العدس، بس اليوم غيرتها وسويتها حمرة، لازم السلطة تكون موجودة على المائدة. وهنا جتي صديقتي، هنا أذن. الشهر الفضيل، عزموا أحبابكم وأصدقائكم وكل اللي تحبوهم، وأهم شي التسامح يا بنات. وبس.